عرفتي ال insecurities، ال plan اللي كيعطيهم هذاك ال pouvoir اللي كيخليو الانسان مبرمج ومدعوق بهذيك الحاجة اللي هو insecure منها. حنا كاملين تنكونوا insecure بدون استثناء. وتقبل الشيء au lieu باش انني غن accepter هذيك الحاجة اللي انا insecure منها ونشوف كيفاش نبدلها. ماشي يكذب عليك الكاذبه، اي حاجة انت ولا انت insecure منها قابله للتغيير، ولا كانت غير قابله للتغيير ما كاينش لاش نفرع راسي معاها ب 24000. وبعض المرات تيكونوا عندي des détails صغار، شي لعيبات اللي مثلا مكتسبين بحال اللغة، بحال ال sport. وبغيت نعطي واحد l'exemple اللي واعر اللي انا شخصيا عجبني، ومؤخرا اللي شفتو هاد الروينه اللي نايضه على كينجز ليغ، على الياس المال كيفاش دار ال call، video call مع بيكي وما كيعرفش يهضر ب l'anglais، ماشي تتعاق تخرمز ما ديك ابا ما شفناهاش، بكل ثقة بالنفس، بكل normal عادي، المترجم عبر على داكشي اللي بغى يعبر عليه وتايق في راسو وتعلم l'anglais. من بعد سول راسك، سول ولا انت سولوا راسكم شنو هي الحاجة اللي غتكون insecure منها اللي مبرمجاك دعقاك، غتلقى في الاخر انهم مكتسبين ولا تقبلتيهم حتى واحد ما يقدر ي attaquer ك بهم. باش تخرج من ديك الدوامة ديال ال insecurity، accepter ان normal عادي، راه we grow، we evolve، وهذيك ال point ديال l'évolution اللي كتكون عندك باش انك développer to go to the next level غالبا كتكون شي point à améliorer، كتكون شي حاجة خاصك développer ها وهي اللي كتعطيك واحد ال version جديدة ديالك، وكيكون واحد le processus كدوز منه. يا سلام. داكشي علاش اي حاجة كنتو كتحسوا براسكم insecure منها، عادي تكون insecure منها، عادي تكون برمجاك، c'est pas grave. تعلم انك ت accepter ها، وملي كت accepter ها it will has no power over you. مع الوقت صافي كتفقد داك ال pouvoir، كتفقد داك ال pouvoir اللي عندك اللي كيخليك انت مبرمج. صافي كت accepter ها، من بعد كدوزها، كتقول واحد النهار oui وها فين كنت وها فين وليت، و normal normal. تشاو.